بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. تحية طيبة للجميع. في هذا الفيديو بإذن الله تعالى غادي نديرو اللي هو الملف الخاص بال delete. okay، غادي ندير واحد الملف اللي هو delete.php، نسميوه delete.php، اللي من خلاله غادي نتمكنوا من حذف اي حاجة هنايا في هاد delete. يعني fois نكليكيو على الزر ديال delete غادي يدير لنا delete، يعني يحذف هذا. okay، يعني une fois نكليكيو على delete غادي يحذف لنا هذا، حتى هنا ايضا وحتى هنا. ثم من بعد الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو ال modify. اذا على بركة الله غادي نجيو هنا نكريو الملف ديالنا اللي هو new، نديرو new file، ثم نقوم بالحفظ هنا ونسميه delete. اذا غادي نمشيو هنا نسميوه delete. اذا delete هنا delete بهذا الشكل. اذا نسميوه delete.php، enregistrer بهذا الشكل. جميل. شنو غادي ندير في هذا الملف هذا؟ غادي نمشي نكوبي ال HTML كنقصد. اذا غادي نجي هنا نمشيو نكوبيو ال HTML باش نربح الوقت. copie هادشي كامل طبعا حتى لهنا. اذا contrôle عفوا، ماشي مشكل، contrôle C. اذا غادي نمشيو عند delete هنا، contrôle V، غادي نحيدو هذه التالية اللي زايدة هنايا. مزيان. اذا غادي نفتح صفحة delete هنا. اذا غادي نفتحها هنا، ندير هنايا اللي هو ال personal click، ثم نمشيو عند cp admin، ثم نمشيو عند صفحة delete.php. اذا هنا غادي نحيد هادشي كامل، نحيد ال form. okay، فقط في ال form، هنا في ال form غادي نحيد، غادي نخلي بعض ال inputات، ماشي مشكل، نحيدهم كامل، نعاودو ال input، ماشي مشكل. okay، فغادي نجي هنا نخليو هاد ال input هذا، نحيدو هذا، ثم هنا غادي نجيو نحيدو هاد ال first name، غادي نحيدو ال first name، نحيدو حتى ال type text نخليوه، ونحيدو حتى ال name هنايا، ونحيدو حتى ال first name هنا، وحتى ال error باش ما يطلع هنا شي خطا غادي نحيدو هنايا كما كتشوفوا. مزيان. وهنا غادي نحيدو ال first name. مزيان. نديرو refresh. هنا undefined variable، هذا غادي نحيدوه، ديال الدالة اللي كدير لنا redirect غادي نحيدوه، ما عندنا ما نديرو به. عفوا، هنا contrôle Z، نقوم بحذف هذا، contrôle S، نقوم باعادة التحميل هنا. اذا هذا هو ال div ديالنا. غادي نزيدو طبعا نزيدو واحد الزر ديال submit. okay، ف اذا هنا غادي نجي ندير اللي هو الزر الخاص بال submit. فغادي نجي هنا ندير input. اذا input type، غادي نشرح لكم دابا شنو كندير هنا. اذا غادي نديرو type غادي يكون ديالو اللي هو submit يكون. okay، ف submit، وغادي نديرو له ال value. ال value غادي تكون تساوي، اذا غادي نديرو له هنا ال value تساوي، ال value غادي تساوي لنا yes. okay، غادي نديرو yes بهذا الشكل. مزيان. اذا غادي تقول لي شنو كدير هنا وشنو الفائدة ديال هذا الشيء وكذا. طبعا غادي نشرح لكم دابا. اذا غادي نحيدو هذا، نديرو له contrôle V بهذا الشكل، نقوم بالحفظ. جميل. اذا هنا غادي ندير واحد ال form، ركزوا معايا. غادي نجي هنايا عند هاد الجدول هذا. okay، غير ركزوا معايا ونمشيو غير بشوية بشويه. غادي نكليكي على delete. هاد delete هذا، هاد الرابط اللي كاين هنا. اذا هاد delete راه عبارة عن رابط، mais غادي نكليكي عليه غادي يديني لواحد البلاصة اخرى. غادي نسولكم في غادي يديني، غادي تقولوا لي صفحة delete.php. غادي نقول لكم برافو، مزيان. الان باش غادي نعقل باللي، ركزوا معايا، باش غادي نعرف مثلا هاد الصفحة هادي، باش غادي يعرف هو باللي راني بغيت نحذف هذا ماشي هذا؟ ياك عندهم نفس، بزوج بهم عندهم نفس الزر ديال delete. okay، فكيفاش هو غادي يقدر يعرف باللي غادي نحذف هذا ماشي هذا، ولا انا غادي نحذف هذا ماشي هذا؟ فكيفاش غادي يعرف، يقدر يعرف، كيفاش غادي يقدر يفرق؟ مزيان، هذا السؤال مهم. غادي نجيو هنا، شنو غادي نتلاقاو هنا؟ غادي نتلاقاو ال ID. وما معنى ال ID؟ ال ID مستحيل يتكرر مرة اخرى، مستحيل اطلاقا. مزيان. اذا في الرابط غادي نصيفط له تما، يعني في الرابط هاد la page هادي، هاد delete، الرابط يعني اللي غادي ننتقل منا نجي لهنا. باش نرسم باش كلشي واضح. غادي نحيد هادشي هذا. donc اذا delete كامل هادشي. غادي نجيو هنا، قلنا عندنا الصفحة اللي رانا فيها دابا اللي فيها الجداول، هذه هي، والصفحة ديال delete، هذه هي delete. Okay، ديروا لها delete، وهنا نسميوها الصفحة اللي رانا فيها اللي هي ال admin. Okay، نديروا CP le control panel. مزيان. يعني نفرض انني عندي هنايا واحد الجدول. Okay، غادي حنا نخدموا، نعطيكم مثال غير على الجدول ديال الاول، نعطيكم مثال غير على هذا الجدول هذا. فين هو؟ نعطيكم مثال غير على هذا الجدول، راه نفس الشيء بالنسبة لباقي الجداول. مزيان. اذا نجيو هنايا. اذا هنا غادي نديرو مثلا، نفرض انني بغيت نحذف. اذا هذا تخيلوا باللي هاد الزوج مثلا ولا هاد الثلاثة اللي عندنا هنايا هكذا، هادو كيمثلوا لنا. تخيلوا باللي هادو، غادي نجي هنا باش توضح الفكرة مزيان مزيان مزيان، باش نحرص باللي راك غادي تفهموا مزيان. اذا تخيلوا باللي هادو كيمثلوا لنا هادو. مزيان. وهنا راه الزر ديالنا. Okay، نديرو هنا الزر، اسمحوا لي على الرسم. هنا غادي يكون الزر. اذا هادو هما الزر ديال ال delete، هذا هو الزر، نديرو هنا الزر ديال delete. Okay، فجميل جدا. الان عندما اضغط على هذا الزر، قلنا راه كاين واحد الرابط اللي غادي يديني لهاد الصفحة هذه. Okay، غادي يديني واحد الرابط، غادي يهزني من هاد الصفحة يديني لهاد الصفحه. هاد الصفحة شنو كدير؟ هاد الصفحة الوظيفة ديالها كدير delete، كتحذف من ال database. غادي نديرو اكواد برمجيه في ال PHP اللي الوظيفة ديالها كتحذف من ال database، هذه هي الوظيفة ديالها. متفقين؟ متفقين. اذا قلت لكم كيفاش هاد la page غادي تعرف، كيفاش هاد la page غادي تعرف باللي راني بغيت نحذف هذا، علاش ماشي هذا وعلاش ماشي هذا؟ فكيفاش غادي تعرف؟ هنا غادي في الرابط، في ال href غادي نديرو ال ID، غادي نصيفطو ال ID. Okay، غادي نصيفطو ال ID هنا. فال ID الا كليكينا هنا غادي تصيفط ال ID ديال هذا. الا كليكي، نعاود نقول، الا كليكيت على هاد delete، هاد الزر هذا، هاد delete، غادي تصيفط هاد ال ID هذا. الا كليكيت على هذا غيتصيفط هاد ال ID، كليكيت على هذا غيتصيفط هاد ال ID. Donc غادي نجي هنا وغادي ندير واحد التحقق، غادي نقول له if الا كان وصلني، غادي نقول له الا وصلني ال ID عن طريق الرابط. Donc غادي نديرو هادشي هنايا، غادي نقول له الا وصلني ال ID عن طريق الرابط سير ديك الساعة دير لي الحذف، الا ما وصلش ما دير حتى شي حاجه. هذا هو ال logique اللي غادي نخدمو عليه. صافي. اذا نتمنى تكون الامور واضحة ومفهومه. غادي نمشيو الان نكوديو. فداك الشيء علاش درنا هنا ال form. Okay، مازال ما شرحت لكمش علاش درنا ال form، غادي نشرح علاش درنا ال form. نحتاجو للرسم ولا لا؟ نحتاجو ولا لا؟ نحتاجو ولا لا؟ نديرو هنا، ماشي مشكل. مزيان. الان مي غادي نمشي ندير delete انا. Donc بعد ما تم هاد العملية ديال الارسال وكذا، ومن بعد ما تم العملية ديال هنايا ال delete، واش تخيلوا واش مباشرة غير نكليكي تحذف مباشره؟ غير نكليكي تحذف مباشره؟ واش ممكن هذه؟ واش نخليها زعما تكون مسموحه؟ Okay، ما فهمتونيش، نشرحها مزيان. واش زعما غير نجي مباشرة ونكليكي على delete، غير نكليكي تحذف؟ خاص على الاقل يطلع لي واحد الاشعار يقول لي ودي فلان راك باغي تحذف هذه، واش انت راك متاكد باللي باغي تحذفها؟ على الاقل خاصها تطلع لي هذه الرسالة هذه. Okay، فطلع لي واحد الرسالة تقول لي واش باغي فعلا دير delete لهذا ال row هذا. فإلا كليكيت yes غادي دير لي delete. هذا الشيء اللي درنا هنايا ها هو yes، value، ال value ديال هذا yes، يعني القيمة ديال هذا ال click هذا القيمة ديالو yes، يعني نعم. الا درت no، غادي نديرو دابا الزر ديال no، الا درت no غادي يدير لي redirect la page ديالنا، يخلينا غير هنا ولا يدير لنا redirect ولا. متفقين؟ اذا داكشي علاش خصني ندير التحقق، ضروري خاصني نتاكد. الا كليكيت هنا ما يمكنش نجي مباشرة نكليكي هنا ويتحذف، لنفرض انني سهوا ولا خطا كليكيت هنا وتحذفت البيانات، تحذفوا البيانات، طبعا هادشي ماشي في صالحي. فضروري خاصني une fois نكليكي هنا سواء خطا ولا سهوا طلع لي واحد الرسالة اللي كنأكد من خلالها راني فعلا باغي نحذف داك البيانات هادو. فنتمنى تكون الامور واضحة ومفهومه. اذا غادي نكمل هنا على بركة الله. اذا بالنسبة اللي هو هنا، اذا بالنسبة لل submit، درنا ال submit type submit ودرنا ال value ديالو yes. الان غادي نمشيو نديرو واحد ال link اخر. Okay، غادي نمشيو نديرو واحد ال link اخر هنايا، غادي نجيو نديرو هنايا a، هنا غادي تكون donc غادي نديرو a ثم نديرو href. هنا غادي تكون، طبعا نديرو href، غادي نوصلوه فين غادي نديوه. هنا غادي نديرو هذا الشكل، نديرو اللي هو no. اذا هنا غادي تكون عندنا no، يعني ما باغيش نحذف. Okay، ما باغيش نحذف بهذا الشكل. مزيان. غادي نجيو هنا عند نديرو refresh. Donc كما كتشوفوا yes او no. Okay، هنا غادي نسميوه عوض register غادي نسميوه delete. Okay، يعني هكذا اسماء وصافي. Save، refresh، باش تولي عندنا delete. Okay، جميل، مزيان. اذا هنا ما غاديش نديرو بالنسبه لل label، غادي نحيدوه، ما غاديش نحتاجوه. ال label ما غادي نحتاجو في حتى شي حاجه. Okay، فما عندناش في يدنا هذا ال label هذا، وبالتالي غادي نحيدوه. غادي نحيد هذا ال label هذا كامل. Okay، save، refresh. غادي يبقى عندنا غير هذا الحقل وهاد yes وهاد no. غادي تقولوا لي هذا الحقل شنو غادي ندير فيه؟ مزيان، سؤال مهم وممتاز. هذا الحقل هذا سيدي غادي نديرو فيه داك ال ID اللي هدرت لكم عليه. ما غاديش غادي تقولوا لي كيفاش غادي نعقل على هذا ال ID؟ كيفاش انا غادي نعرف هذا ال ID؟ غادي نقول لكم ما غاديش تحتاجوا تعرفوا هذا ال ID. هذا ال ID غادي ندخلوه تما بشكل اوتوماتيكي، يعني une fois جينا منا غادي يدخل مباشره هنا. غادي تقولوا لي كيفاش نديرها؟ طيب، راه خصكم تكونوا عارفين راه كنديروها في ال value، حيت عندنا واحد الحاجة كتسمى في ال value، في ال input، ال input ات كاملين عندنا واحد الحاجة كتسمى ال value، يعني القيمة ديال داك ال input. هاد القيمة ديالو شنو هي؟ ملي كنكتب هنا اسماعيل راه القيمة ديالو اسماعيل. اما انا غادي نجي ندير اسيدي غادي نجي ندير ال value في الكود، يعني بلا ما نكتب حتى شي حاجه، راه اصلا غادي تكون ال value ديالو موجوده، يعني جاهزة جاتنا منا. متفقين؟ يعني داك ال ID هو اللي غادي يكون هنا، ولكن ماشي انا اللي غادي نكتبو، غادي نديرو بشكل اوتوماتيكي. متفقين؟ اذا غادي نجيو هنا، نفس الشيء هنا غادي نديرو في نعطيو له ال name، نديرو له ID. هنا غادي يكون name ID. Okay، غادي يكون يساوي لنا اللي هو ال ID. جميل. بعد ذلك غادي نديرو ال value. Okay، فغادي نديرو ال value. اذا هنا ال ID ما غاديش نحتاجوه. اذا غادي نديرو هنايا ال value، هذه اللي قلت لكم عليها ال value، يعني غادي نديرو ال value بشكل اوتوماتيكي. فغادي ندير هنا ال value، غادي ندير code PHP. Code PHP، غادي تقول لي شنو ندير هذا ال code PHP؟ غادي نقول لكم غير صبروا، حنا غادي نوصلوا. Save، جميل. هنا ما غاديش يكون type text، ما غاديش نخليوه type text، غادي نديرو له hidden. ما معنى hidden؟ مخفي. لانه لاحظوا، ركزوا معايا، دابا ال value اصلا عنده، فشنو غادي ندير بهذا ال input هذا؟ شنو غادي ندير به الا بان لي؟ شنو غادي ندير به انا؟ اصلا déjà ال value راه عنده، داك ال value راه déjà راه عنده. Okay، ال input فاش كنخدم؟ ما كنخدموش، كندخلو فيه واحد ال value. انا داك ال value سيدي راه déjà عطيتها له، راه تجيني منا. هاد ال value غادي تجيني منا وتحط هنا اللي هو ال ID. مزيان. اذا غادي ندير له type غادي يكون hidden، يعني مخفي، فغادي يكون hidden بهذا الشكل. Refresh، ها هو بقى لنا غير yes ولا no. هنا غادي ندير واحد ال p تكون ظريفة هكا، خفيفة ظريفه. غادي نقول له سيدي هنايا عوض ال error. Okay، فهاد ال span هذا عوض يكون class error، غادي نحيدو هاد class error. ممكن نديرو p هنايا، يعني ممكن نديرو p لا بغينا، ونديرو هنا p، وغادي نديرو مثلا هنا غادي ناكدو له are you sure. للاشاره، هادشي اللي درت هنا راه ممكن نديروه بال JavaScript. Okay، غادي ناكد لكم دابا كيفاش غادي نقدروا نديروها ب JavaScript، باش نعطيكم، انا نحاول نعطيكم طرق مختلفة باش تقدروا نتوما ديروه، ولكن ما غاديش نكمل عليها. غادي نعطيكم فكرة وغادي تكملوا عليها نتوما الا بغيتوا تكملوا عليها. فغادي نديرو هنايا مثلا are you sure you want، مثلا you want delete this record، مثلا delete. Okay، to delete this record مثلا، ف this record بهذا الشكل. مزيان. الان ممكن انني نجي هنا، نجي في ال body بسرعة هنايا بسرعه، وندير script بهذا الشكل، وغادي نغلق اللي هو نغلق السكريبت ديالي هنايا. Donc script بهذا الشكل، وغادي ندير save. اذا في هذا السكريبت هذا طبعا الا جيت درت هنايا اللي هو document.write، okay، ولا alert، الا جيت درت alert وفتحت هنايا درت مثلا hello، غادي يبان لي هنايا، غادي يبان هنايا ال hello ديالي. طبعا اللي درت هنايا alert كما كتشوفوا hello. Okay، مزيان. في نفس الوقت كاين واحد الحاجة اللي كتسمى ال confirm. اذا الا جينا هنا ودرنا مثلا، حيدنا هذا ال alert هذا، اذا حيدنا هذا ال alert ودرنا confirm. Okay، فاذا درنا هنا confirm، اذا طبعا ال confirm هي. كدير لنا confirm وكترجع لنا يا اما true يا اما false. هادشي طبعا كاين في ال JavaScript. فبناء على يا اما true يا اما false، فاذا كانت true غادي ما غادي شنو غادي يوقع؟ يعني بحال اللي المقابل ديال yes هنا، سيتم حذف البيانات. فمثلا نديرو هنايا مثلا نكوبيو نفس هاد الجملة هذه، okay. فبنفس يعني بناء على هاد اللي هو هاد ال confirm هذا اللي درنا refresh هنا، تلاحظوا الان كما كتشوفوا "are you sure you want to delete this record؟" فالا كليكيت okay، ديك الساعة غادي يطبق لي الكود ديال PHP، okay. فال code ديال PHP غادي نديرو حتى تجيني اللي هو يجيني okay منا، okay. فباش يجيني okay منا غادي نديرو if، نديرو واحد ال if condition هنايا وغادي نديرو if confirm كذا الى اخره. المهم هادشي غادي نفوتو حنا ما غاديش. المهم عطيتكم فكرة هنا باش تكون عندكم فكرة وصافي، باش تعرفوا بلي راه كاين، نقدروا نديرو حتى ب JavaScript، يعني الطرق مختلفه. save، غنجيو هنا نديرو refresh. مزيان، احنا درنا الان درنا اللي هي ال P ديالنا، okay. درنا ال P ديالنا الان. طبعا ال P هي اللي كنقصد، يعني ال P هي ديك ال "are you sure that you want delete" ولا to delete this record. مزيان، الان شنو غادي ندير؟ غادي طبعا غادي نبدي هنا في البرمجه، okay. ف donc هنا سالينا مع ال input ديالنا. هاد باقي هاد ال value هادي غادي نزيدوها، هاد ال value غادي نزيدوها الان. طبعا مازال ما كايناش هنايا، داكشي علاش ما غاديش تشوفوها. Donc خاصنا نمشيو بال logique وغير بلاتي علينا. اذا اول حاجة غادي ندير هنا، غادي نمشي عند هنا عند هاد delete هذا، okay. غادي نجي هنا عند delete، طبعا كاينه فاش في CP admin، نمشي عند الجدول هذا. اذا فين كاين عندي delete؟ هنايا اللي هو الجدول الاول طبعا. اذا هذا هو الجدول الاول. غادي نمشيو عند الزر ديال delete، okay. هنا في delete فين غادي يدينا؟ قلنا غادي يدينا صفحة delete.php. ها delete.php، okay. مزيان، الان غادي نزيد واحد الحاجه، غادي ندير علامة اللي علامة الاستفهام. الان حيت راه عندي بزاف ديال الجداول، كل جدول غادي نخصص له علامة استفهام، يعني الكلمة اللي غادي تكون على مور علامة الاستفهام غادي تكون مخصصة لكل جدول، okay، باش ملف واحد ندير به حذف، يعني يكون خدام لجميع الجداول اللي عندنا هنايا. متفقين؟ اذا هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو اللي هو donc غادي نديرو هنا. طيب، هنا عفوا، هنا رانا في الجدول الثاني ياك؟ okay، رانا في الجدول الثاني، فغادي نكوبيو هذا. احنا نمشيو نخدمو الجدول الاول بعدا باش نجيو معاهم، يعني غادي نكوبيو هذا غير اللي داخل، control X، نمشيو نخدمو غير الجدول الاول. اذا owner login info table اللي هو هذا، فغادي نمشي عند ال A هنايا وغادي نحط هنا control V بهذا الشكل. غادي نسميه مثلا owner login، ولا مثلا نديرو المهم نديرو شي حاجة اللي كتدل على انه هو هذا الجدول هذا، فنديرو owner login table. غادي تكون طويلة شويه، okay. يعني شنو نديرو هنايا؟ مثلا owner info، هنا نديرو owner login، ماشي مشكل، نديرو owner_login. الا كانت هاد ال owner login كتساوي، الان ركزوا معايا، الان غادي ندير ال ID. قلت لكم غادي نصيفط هنا، قلت لكم ودي راه غادي نصيفط انا ال ID، okay. فقلت لكم غادي نصيفط ال ID، وال ID منين غادي نجيبو؟ donc نتوما حاولوا توقفوا الفيديو وتجاوبونا على هذا السؤال: ال ID منين غادي نجيبو؟ هذا هو السؤال، okay. فال ID منين غادي نجيبو؟ اذا الا جيت هنايا، ركزوا لي على الكود هنايا، شنو غادي تلقاو؟ غادي تلقاو تما ال ID موجود، okay. كاين واحد الحاجة اللي سميتها ال ID، okay. فغادي ندير انا يساوي، ثم هنا غادي ندير single quote، ندير single quote. لاحظوا، هاي ال single quote، ها هما فتحتها وغلقت ال single quote. الان غادي ندير row ID. اذا باش علاش؟ لانه هذا ال ID هذا راه هو اللي معروض هنا، okay. فانا une fois contrôle V بهذا الشكل، هنا غادي نلاحظوا واحد الاشكال، هنا غادي يكون عندنا واحد الاشكال اللي هو لاحظوا عندنا single quote داخل double quote و single quote داخل single quote. شنو خصنا نديرو هنايا؟ خصنا نديرو double quote، okay. Double quote بهذا الشكل باش نديرو حفظ. طبعا غادي يطلع لنا ال error، هذا الخطا هذا. فهنا شنو خاصنا نديرو؟ غادي نديرو concatenation، okay، يعني نديرو echo. اذا غادي نديرو ال PHP، غادي نديرو هنا ال PHP، okay، ولا ممكن يعني هذا اصلا رانا في ال PHP هنا، okay، no، ما راناش في ال PHP. فغادي نديرو اللي هو هنا غادي نحيدو هذا، okay، غادي نحيدو، نديرو control Z هنايا هذا الشكل. غادي نفتحو ال tag الخاص بال PHP، فغنديرو هنايا PHP وغادي نغلق وغادي ندير هنا echo بهذا الشكل، وغادي نديرو هنايا ال row ID. غادي نكوبي هذا ال row ID كما كتشوفوا هنا، control C، مزيان، نحطو هنا control V بهذا الشكل. هنا غادي نديرو ممكن نخليوها هكذا. Then I think ما كاين حتى شي مشكل، على ما اعتقد ما غادي يكون عندنا حتى شي مشكل على ما اعتقد، والله اعلم. الا كانت شي حاجة تخرج لنا هنا، يعني يخرج لنا هنايا، غيخرج لنا error. فإلا كانت شي حاجة هنا بالنسبة لل single quote غادي يخرج لنا error، ولا ممكن كاع نحيدو هادي. الا حيدناهم يعني هكذا ممكن نحيدوهم. المهم انا غادي نخليهم غير single quote، في حالة الا كانت شي حاجة غادي يبان لنا ال error. فهذا الشكل نقوم بالحفظ، مزيان. اذا لاحظوا الان الا جيت هنا ودرت refresh وكليكيت، لاحظوا شنو غادي يوقع هنا. ندير refresh، لاحظوا شنو غادي يوقع هنا. غير لاحظوا لي غير العنوان. غادي نكليك على delete، غادي يدير لي ال owner login وغادي يدير لي هذا. طبعا هذا راه ما كيمثلناش ال ID، فاذا هناك خطا. اذا هناك خطا، راه ما كيمثلناش ال ID، فنقوم باني حذف هذا single quote. نعاودو هنايا ونديرو refresh، okay. هنا كاين شي مشكل، فبالنسبه لهاد ال single quote غادي يخلق لنا مشكل. Donc عندنا double quote داخل single quote، ف غادي نديرو هنايا اللي هو هكذا، save، نديرو refresh. الان une fois نكليكي على delete، الان بالنسبة لل ID هنا، okay، حنا غادي نكملو، غادي نشوفو، غادي نكملو نشوفو. Donc غادي نكملو نشوفو. اذا نكمل نكمل نكمل، كانت شي حاجة غادي نوليو عندها، okay. حنا باش نربحو الوقت غادي نكملو، sinon غادي نكملو في الفيديو الجاي، okay. فالان شنو بقى لنا؟ بقى لنا غير نجيو هنايا في صفحة delete. اذا احنا درنا الرابط الخاص اللي كيدينا لصفحة delete، okay. هذا هو الرابط اللي كيدينا فينا هو بعدا، عفوا، CP admin. هذا هو الرابط اللي كيدينا لصفحة delete.php. فغادي نجيو هنا، okay، مزيان. غادي نبداو في اننا نبرمجو الخاص يعني باستقبال ذاك ال ID وبعمل يعني كيفاش نديرو الحذف من ال database. فغادي نجي هنايا اللي هو هنا الفوق وغادي ندير اللي هو الكود الخاص بال PHP. فاول حاجة غادي نبدي بها، اذا غادي ندير if isset. طبعا هذه اول حاجه، غادي نفتح ال tag الخاص بال PHP، غنرجع للسطر هنايا، نغلق، وغادي ندير if isset. اذا تم ادخال ماذا؟ لاحظوا هنايا غادي يكون عندنا بالنسبة هنا غادي يكون عندنا ال HTML special character وغادي يكون عندنا حتى ال post. اذا فغادي نخدم بال post، يعني في حاله الا كليكيت على هذا، في حاله الا كليكيت على هذا، ديك هي اللي غادي نرمز لها هنا. اذا تم ادخال ماذا؟ اللي هو ال super global post ID، okay. ف غادي ندير هنا if، غنفتح اللامتين ولا القوسين، غادي ندير isset بهذا الشكل. شنو هو اللي غادي نتحقق منه؟ واش isset؟ هو ال ID. ال ID راه هو ال ID راه هنا في هذا ال input. هذا ال input راه غير ما راهش يبان حيت درنا له hidden. Donc ال ID راه هنا، يعني في حاله الا كليكيت على yes وكان ال ID تم ادخاله بشكل ناجح، فغادي يعني غادي نتحققوا من واش تم ادخاله بشكل ناجح ولا لا هنا. فغادي ندير $_post وغادي نفتح القواس اللي هو الاقواس المربعه وغادي ندير اللي هو ال ID بهذا الشكل، مزيان. ثم بعد ذلك غادي نتحقق واش هاد ال ID ماشي فارغ، okay. فغادي ندير اللي هو ال empty، يعني اذا كان غير فارغ، if empty، وغادي نفتحوا اللي هو القوسين وغادي نديرو dollar sign، نفس هذا اللي عندنا هنايا. فغادي نكوبيوه، عفوا، هنا post. فغادي نكوبيو هذا كما هو، contrôle C، contrôle V بهذا الشكل. مزيان. قبل ذلك غادي ندير واحد الحاجه، هنا غادي ندير FSZ get. لاحظوا، غادي ندير هنايا FS. علاش؟ لان الجدول عندنا بزاف ديال الجداول هنايا. هنا غادي نرجع، عندنا بزاف ديال الجداول، فكل جدول غادي نخصص له يعني طريقه حذف، ماشي طريقه حذف، كل جدول نخصص له يعني حذف الخاص به. فكما قلت لكم، باش نحدد هنايا يعني في داك ال URL هنايا ولا في الرابط هنايا، درت ال owner login، الجدول الاول سميتو ال owner login، ثم وهكذا. Donc غادي نقول له اودي هنا F، غادي نفتح، غادي نقول له F isset، اذا تم ادخال ماذا؟ اللي هو ال super global underscore super global get. اذا تم ادخال get، فتحوا اللي هو الاقواس المربعه، وغادي نجيب ال get منه، اللي هو ال owner login اللي هو هذا. فغادي نكوبيه كما هو، contrôle C. يعني في حاله الا كليكيت على الزر الموجود في ال owner login، غادي نجي هنا، غادي نقول له دي تفضل او contrôle V. وفي حاله الا كان هاد ال get هذا، contrôle C، okay، and هاد ال get هذا يساوي اللي هو القيمة ديال ال ID، القيمة ديال ال ID اللي غادي تجيني طبعا من يعني كان غير فارغ. okay، فممكن بلا ما ندير هذه، بلا ما نديرها. اذا ما غاديش نحتاجها، ما غاديش نحتاج القيمة ديال ال ID، طبعا ما غاديش نحتاجها. غادي نحتاج انه غير لا تم isset، يعني تم ادخال. فإذا تم ادخال، غادي نفتح الاقواس وغادي ندير copier، contrôle X، ونجي هنايا contrôle V بهذا الشكل. نقوم بالحفظ. هنا غادي نديرو واحد ال hello مثلا، واحد ال echo hello بسيطة هنا. يعني بعبارة اخرى كنقول له الى جينا من هذا الجدول هذا، ماشي هذا الجدول هذا ديال، لحقاش هذا درنا له specify، خصصنا له ال owner login. كنقول له الا جينا من هذا الجدول وكليكينا على هذا الزر، فغادي نطلعوا له مثلا كلمة hello. غادي نتيستيو على بركة الله، delete. اذا هي كلمة hello بانت بشكل ناجح. علاش؟ لاننا جينا عن طريق ال owner login. متفقين؟ اذا الفيديو غادي يكون طويل شويه، غادي نكملوا في فيديو جاي ان شاء الله. اذا نلتقي في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.